يابا. ابو الروم. بسوق ساكا كمان شوي تسلم. ما عشان انا مقبل بالتليفون يابا. ايش؟ لا يعني بقدرش احكي. ايش بتسوق على الاسلوب؟ ايش؟ على الاسلوب بتسوق؟ بسوق لا. على الاسلوب بتسوق؟ لا مش على الاسلوب، السيارة. سيارة مين؟ سيارة خالتي. شو يابا، شو الوضع يابا؟ الحمد لله. ايش يابا؟ الحمد لله بقول. ايش يابا ما حدش؟ هذا في شيء جديد. بدي احكي معك انا. عايزك تحكي معي. ايش؟ بدك تحكي معي؟ عايز. احكي يابا انا عارف. حالي بالسيارة عم تقدر تحكي عادي. قول لي. واقف. ايش صار يابا هذا؟ بالدار. يعني تعرف انت، اقول لك الصراحة يابا، تعرف انه يعني هذا انت الصراحة يعني عشان تكون عارف. شو يعني هم اللي قالك يعني بدهم يتهبلوا الحكومة يابا، ما بتهبلوش الحكومة قد ما يشكوا يشكوا، بس كبار خلص. الاشي صار مقزام يعني، قد ما يعني بيجيبوا هم نقاقات واشياء يقولوا. ايش ما يجيبوا يابا، مش انا هذا يابا، ايش ما يجيبوا على الفاضي. طب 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 مين هذا سواه؟ مين سوى هذا الشيء؟ يابا. ايه. انا مش وقت هلا اعرف يعني يوم من الايام يعني انا ما طبتش فيها يعني. تاكد. ولا مين طب فيها يابا، ولا مين طب فيها؟ وكيف انت يعني وين كنت انت كل وقت هذا يابا؟ ساعتين هذول وين كنت؟ هذا شيء ما يعني انا ما بعرفش ايش اللي صار انا. ما ينفعش اصلا البني ادم لما يكون مبادئ قرار، ما ينفعش لهالدرجة واحد يكون مبادئ قرار ومش عارف شيء يعني زي اسمع الاهبل الاطرش بالزف بيعرف ايش بيصير معاه بصف زي هذا. فيش انه انت مزغب ولا شيء وهذا. بعدين هنا عندك ثلاث زيروت يابا وما ثلاث محلات اللي نزلت ورجعت على السيارة، نزلت ورجعت على السيارة، يعني وين كل انت كل وقت هذا يعني؟ نيموك حطوك بالبجاج، بعدين انت صحيت وحملت وحطيت. مش عارف بتذكر انا حوالي ما بعرفش قديش وقت انا. صار الشيطان اللي صار، ايش صار يعني؟ يابا سيبها من القصة هي. القصة هي صار لي شهر انا كنت بتسبب بوطش انا. وانا زعلان اكثر منكم من القصة هي، اكثر من زعلان، زعلان مليون مرة انا. انا عارف، مش انا مش فاهم القصة عشان هيك، عشان انت بتقول لي هيك وهم بتعرف من كثر هم بيحكوا خلص. كل اللي صار يابا هذا حكي بوليس ونسوين عشان تعرف. ايش؟ اللي كله صار هذا حكي بوليس ونسوين. يوم ايام جاب لك صور، جاب لك مسكولات، جاب لك كل الفاضي، ما طبتش فيها يابا. ولا من وين بقول لك اذكرني مخاطر وقدومك. ايش بيحكوا؟ ما طبتش فيها، ايش بيحكوا يابا؟ صدقني ايش يصير بالمحاكم بالبوليس وقت ده هذا. هذا كله حكي نسوين هذا، والتمثيليه مثلا خاناتك والاتحاد البوليس هي تمثيلية هي. هم اللي يحكوا ويفرجوهم اشياء، ايش يحكوا ويظبطوها. قول لي رامي هلا يابا، ايش شورت بالتلفزيون، ايش حكوا؟ وين؟ بالتلفزيون ولا ما حكوش القصة هي؟ بالتلفزيون حكوا. ايش حكوا؟ حكوا بالتلفزيون انه انت عملت شبوش على خي بيت مصفات، وانت حكوا انه انت بتكذب يعني، وجبت لهم قلت لهم انه انت وضعت انه هي ماتت، بس انت شو اسمه، بس انت اللي قتلتها، هيك حكوا بغدشوش. ايش تيوت هي؟ احكوا ايش بدهم. ايش؟ طيب يابا، وغير هيك يابا؟ احنا الحمد لله يابا احنا سوردين، بس انا بحكي معك هلا عادي، احكي معي انت، قول لي جرب تحصى حالك، قول لي ايش صار، اذا انت بتقول له هذا مش صح قول ايش صار، بعدين يابا اعمل فاش فلوس يا خالد في كل شيء له جنين يعني. يعني انت يعني انت بدك تضحك، انت بدك انت يابا انت بدك تضحك على اولادك كل حياتك، حتى لو صوتت تعود بدك تضحك على اولادك كل حياتك يعني. ولا مرة يابا انا تبع عليك شيء يابا، مرة ضحكت عليك مرة يابا؟ لا بس يعني بقى يعني تاكد تاكد يابا، تقول مطمن يابا، طمن على الاخر. طب انت يعني هلا انت هلا مبين انت يعني هلا هلا استنى شوي، استنى شوي يابا، اللي هو يوني اللي هو يوني، بس ما بعرفش شو صار. يعني انت كنت ماخذ شيء منه؟ لا يابا ولا شيء، انا تبع شيء يابا ولا ايش يعني، ايش صار؟ علم علمك زيك زي زي زيك بقى، من يوم ما يعني وصلت لك اللي ذكرته قلت لهم اياه، حتى كنت بدي اعمل ذكريات كنت بتذكر شيء بقول لهم اياه، انا كل ما اتذكر شيء بقول لهم اياه، بس هم خلص تعرف انت ايش يعني بوليس، تعرف هم اكثر مني، ما انت تبعتش على اول واحد. عرفهم اكثر منك يابا، بس اسمع لا بقول لك بدك لا يعني كيف مش على اول واحد. وتعرف جابوا صورك وانت معاه بالاعراس مش بالاعراس. بعرف بعرف شوف مش جابوا صورك وانت كمان قبل معاها قبل بربع ساعة 20 دقيقة تحكي معاها بالفيديو شت نوره مش نوره وهذول. يابا دائما يابا احنا بجيش ما بعرف ما فيش شيء نقول خير بلاد يابا. طيب وليش هيك هم يعني منعولين بس عليك وفيش عندهم شيء غير؟ ما بعرفش يابا، هم يابا انت مش عارف البوليس؟ بتعرفش يعني انت ما انت اكثر مني بتعرف انت. بعرف، بس مش لهالدرجة انه علم على نفسه. مش لاقيينهم من الحرامية، لا استلموني انا هلا. بقول لك في مرة غادة كانت، عشان تكون عارف، تعرف انت قريت البروتوكول؟ ايش يابا؟ قريت البروتوكول شيتك؟ اكيد قريته صح؟ ما اخذتش كل هذا انا. طيب البروتوكول هنا مكتوب انه برضه في نسوين سامعينها بتصرخ، وسامعينك بتصرخ انت، وسامعينها بتنادي وشايفينهم. هذا كله حق البوليس، هذا صروا يحكوا من هون لا عنده عقد خليهم يحكوا. يعني هلا هم بدهم يلبسوك مؤبد. ايه يابا. احكي يابا. هلا هم بدهم يلبسوك مؤبد طام يعني؟ اه ياما في الحبس وظلم يابا، ياما. طيب هذا كله حكي بوليس يابا، الحمد لله ما طبش فيها يابا، وتاكد يابا يوم من الايام اتاكد انه ابوك ما طبش فيها، تاكد يابا، اطمن على الاخر، اطمن كل خواتك. والله بس بعد لينا المجنونة هي، احكي لينا في دعاء ولا اياها، انت ولا اياها هيك يعني بينك وبينها، مش احكي بحالك. ما بتضرب منها الحيوانه هي. قبل ما تموت الماما كانت موجعة راسها. سامع؟ اه سامع. لينا قبل ما توفى الماما الله يرحمها موجعة راسها. وبعد ما توفت الماما برضه تقول لها بقول لك البابا لا ما تعيدش، ما تعيدش.